take one. Action. أهلا وسهلا مشاهدي قناة الدليل تيفي. نبداو على بركة الله. أولا وقبل كل شيء كنهني المغاربة كاملين بالفوز المستحق للمنتخب المغربي أقل من 17 سنة. شوفوا هذا المقطع اللي كيبين استقبال الجيش للاعبين واللي عنده معنى واحد: خاصكم تربحوا المباراة بأي وجه كان، ولكن الحمد لله ربي ما خيبناش وغلبناهم بحصيلة ثقيلة. قام أفراد من الجيش الجزائري اليوم بتخصيص حفل لتشجيع المنتخب الجزائري لأقل من 17 سنة من أجل الفوز على المغرب. واستغرب عدد كبير من الجزائريين على هذه المشاهد، حيث قال أحد المعلقين على الفيديو: واش دخل العسكر في الرياضة؟ المنتخب الجزائري كان تحت ضغط كبير ومطالب بالفوز ولا شيء غير الفوز، واللي كيأكد هذا الشيء هو زيارتهم للمسجد من جهة، وكذلك مدربهم اللي نسى يوم المباراة. pour le match prochain بكل مقام مقال، احنا على كل حال هم يعرفون ونحن نعرفوهم. ان شاء الله يوم الثلاثاء يوم الحسم كما يقولوا. الثلاثاء هي ماشي يوم الثلاثاء، يوم الاربعاء هي حيكون يوم الحسم. يا عيني ده اتصدم. نحبوا نشوفوا هذا الامام اللي صلى بنا. عجبكم الصوت ولا ما عجبكم؟ ان شاء الله ان شاء الله ربي ينجحكم ان شاء الله ويعطيكم القوه ان شاء الله. ان شاء الله يا رب يعطيكم القوه وينجحكم ان شاء الله، ينجحكم للبلاد ان شاء الله والعباد. امين يا رب العالمين، امين. ربي يحفظكم الدنيا واخرى ان شاء الله. ودابا نخليكم مع ارتسامات الجمهور واللاعبين اللي استهانوا بالمنتخب المغربي وظنوا أن عامل الجمهور غادي يشكل ورقة رابحة ليهم. وما زلتنا مباراة ضد المغرب في قسنطينة، مباراة نهائية احنا نعتبروها باش نتأهلوا لكأس العالم، والهدف تاعنا باين، وان شاء الله نحطوا كاع واش عندنا ونفرحوا الشعب الجزائري كله. والترى بعيد هذاك هذا الشيء بعد تبسيط على الساتيلي. نتمناو ثاني يزيدوا يطلبوا لنا الحالة ونتأهلوا كونطر المغرب. زعتر. نتفرجوا معكم هنا المباراة تاع الجزائر والمروك، وان شاء الله مربوحة، ان شاء الله مربوحة 2-0 ان شاء الله. يلا ان شاء الله. يلا فرحة هنا بربي ان شاء الله في حملاوي، بربي ان شاء الله كاليفيكاسيون كوب دي موند كوب دافريك. 3-0 بربي ان شاء الله كاليفي. العدس. كما تيقول المثل: العود اللي تحقرو يعميك. شوفوا الإعلامي ديالهم اللي قال أنه فرحان حيت جا مع المنتخب المغربي. اليوم تبقى لنا مقابلة واحدة يعني باش نمشيو للدور النصف النهائي. المقابلة هذه اللي حنلعبوها أمام منتخب اللي عنده تقريبا نفس المواصفات كما اللاعبين الجزائريين. نعم. وصراحة يعني واحد باش نتكلموا من بعد على المنتخب المغربي. المنتخب المغربي لم يظهر شيء الكثير لحد الآن. يعني أنا فرحت كي طحنا مع المغرب أحسن من نيجيريا. أنا ظهروا لي نيجيريا أقوى بكثير من المغرب. والمغرب راح تكون في هذاك الديربي مغاربي، الجمهور راح يكون غفير، مش يكون الجمهور قليل كما في نيلسون مانديلا. راح تكون هذيك لا جرينتا، والجمهور ربما هو اللي راح كما صارت في كأس العرب. اعتقد بانه كي طحنا مع المغرب احسن حتى من ناحيه المستوى. نيجيريا قلت لك نفس المواصفات يعني مورفولوجيا وتقنيا نفس المواصفات، ولكن المقابله تاع البارح تاع المغرب تقريبا 6 لاعبين ما لعبوش رضوان يعني ريحهم. ما كان نصيحه يعني نصيحه للطاقم الفني وحتى المدرب رزقي رمان، ما لازمش يكون التحفيز اكثر من لازم رضوان. راح نلعبوا مقابله ما نزيدولاش يعني ما نزيد حتى حاجه، خاطر لو كان تزيد تشحنهم اكثر بالكلمات اللي غير لايقه خارجه على كره القدم ممكن يخرجوا اكوتي. اذا نبقى الا في كره القدم. والله يشبه الجربوع نفس الشيء حق الشان. شوفوا مو ثعلب، والله انه هو، والله انه هو ثعلب الصحراء. ايوه هذا هو. شوفوا نفس الاذان، هو التهديد ضعيف. شوفوا الحاله. حاله الجربوع. الله الحالة تهديد ضعيف، يعني لا يهش ولا ينش. الأطلس هو هكذا شكله، هذا شكل أسد الأطلس تحديدا. فصيلة حجمه طوله 100 متر ونص إلى 2 متر. الوزن 140 كيلو، يعني ما شاء الله. مدة الحياة 30 سنة.
إذا خلونا نشبع منه. ودابا نمروا لملخص المباراة اللي فرحت المغاربة كاملين البارح. امامنا رقم 5 عبد الحميد الناير يتقدم، الناير عرضيه والهدف للصالح الفريق المغربي، راسيه وسام زكريا جول المنتخب المغربي سجل على طريقه السيري. اش قلت لك هذه بينيه كره خطيره، زكريا وسام جول، وسام دوبيتا، وسام ثنائيه، زكريا في شباك الجزائر، كره سجلها وسام الهداف القادم بقوه في سماء الكره الافريقيه. اش قلت لك قلت لي انا بدايه اللعبه في تدخل ونال ما اراد بهدف اول عن طريق وسام، في الشوط الثاني جاب الثاني، كره خطيره وثالث، الهدف الثالث للفريق المغربي هذه المره ادم شاكير، كره قويه من شاكير ياكد التعال، ياكد الذهاب للمونديال، ياكد الانتقال للمربع الذهبي بثلاثيه مغربيه مستحقه. ودائما خصهم يمسحوا فشلهم في شي حاجة. قال لك الخسارة ديالهم كانت بسبب التحكيم. شوفوا هذا المقطع. المشكلة في الفار اليوم، المشكل في الفار. نعم. حتى الحكم مع لم يعلن عن ضربة جزاء، كان بإمكانه الإعلان، كان بإمكانه. نعم. أعلن عليها، خلي الفار يقول لك ماشي ضربة جزاء. نعم. عينوني الكفرة، عينون في القانون لما يوقع الخطا، هاي الصورة تقول راهي واجدة. لا، لما الحكم يوقع الخطا، إذا سجل مباشرة بعد الخطا. نعم. يروح للفار. نعم. بصح إذا كانت هناك تمريرتين أو واحدة أخرى ما يرجعش للفار، كان يصفر الخطا. هنا في اللحظة لم يعلن عن الخطأ. نعم. كان هناك خطأ، يعني طاكل بدو بيي اللاعب راح ليه، يعني بكل صراحة لم يعلن عن الخطأ. نعم. فقعتي. وقبل ما ننهي الفيديو نخليكم مع مكر الإعلام الجزائري اللي حاول يوقع المدرب شيبة باش يهدر خايب على منتخبهم، وكذلك دفعوه باش يشكر الملعب. حضرت المنتخب الوطني تاعك كيف شنو المنتخب الوطني؟ الجزائري. لا ما نعطيش رأيي، احتراما للزميل ديالي، التقييم هذا ديال الفريق ديالي يعني في المباراة. بخصوص ملعب قسنطينة راه الخير عليكم. كل المباريات اللي لعبت في قسنطينة هو ملعب جيد، الأرضية الجيدة تتساعد، وكما قلتي البقاء في نفس الملعب هو شيء جيد لأنه استأنسنا به، نتمنى أنه يبقى فعل خير يعني إن شاء الله. مشاهدينا لنهاية الفيديو، إلى اللقاء مع فيديو جديد.